أو tranquille ثاي راجي تبتو فرنجران وما نجيسا أكو دين قدا سامفانجا برانكي أكلين قدا سامفانجا قالوا برانكي ما إسرة تجتارا ما كده نندن دني أم قرانا نيات مرين قدا تتام سامبودا من اللي رتنا جتن جرانينا أنا وانا بيهدون على نبيت همي وربي because بقى أنا رفعت والله العظيم أبشر كديف ترى كل جرو صوبي يا إن شاء الله وياكم مسرح قبل شو يا فان أبو سير عن فتي سير عن بجس مالي قالوا سرح قبل شو نندو أسمانو قافي سنو قاف التاني فيتشو أفنى را تبي كسر سيدي بس نبي تقول رسني هنا بورا بور سني أبينا إن شاء الله أجرت تيجا قافي كسر نبي أي إسني هو جاتشو ديمنا أما still أكون فقعتو بورو اسمه يا بورو قديسنا أجرانو إيجا وانت بربادني لي كومنت شريت بكاي سنغرسي سو بربانو جراتي لي أجرتي بريسا بامارنيا سو جزء هيدرو أركيتيرو باماري فاندلا كجاني بريسا لا إن شاء الله بامارنيا لما تلوسا وش انسارالن ያው ለምትሰጡን አስተያየት እና ላይክ ሰብስክራይብ ለምታደርጉልን ነገር ሁሉ እናመሰግናለን። ቴንክ ዩ ወንጀቱን ጅራ ሲባኒ ከራ ኡማ ከተደራ ኦኬ ሁንዲ ከሰኑ ነገንቱራ ፈተ ገሚና ወላሂ አሬፉን ነው ሲጥቆ ማለ ብላችሁ ሰደቀላው ላዚም ማሉ እንደሚና ጥቆሽ مسجد الجرم كوش يصبر حي على الصلاة هاي هندي كيسنو نجان ترى باي سنجانا سنكبجنا ما أنا جوني شفنا يعني ما عتي هسيناني ها أوكي يا وان براتي سا وين بلاجو إيه زوكاني ما دوني كوفي مو أبي أنا يا ريفن نفا ينفهمني براتي هسينان هاي نا في تنين يشوفوا نونا كبر بدي تنكاكت كنا في دفاكات شوفي داني ركوبا أمتها نجارنا نياتهم باين جاد أمتها نجاراتهم من هذا بونغراس نياتهم بونغراس نياتهم ما لهم باين سودي إنسان برونا سرا بالكاميرا على مني يناي ود يناي أبا بوش ما نجافتها جوجرا إبساين وقتي هجير رجلا كمال تاتي أبا وين بلاجو السلام عليكم وعليكم السلام شوف سيسكا أنيو نتداولو كنتم كلا نياني مالي كوني سادر باتو نتداولو مالي أنيو نتداولو مالي شريني إنكو تاني سوكاني بساوستين بتربي صداع جدي نكمل نستي والله لازم مالتك بني آدم السلام عليكم نعم يترجع راسي لا والله مي ترنجر مالي أقدر قطي عملي برا والله بالله سيران قبل غيره كذا غيره فون كاميرا توانو كده لسنا فكاتا مالي بورجون دباسي والله ربي تقرسي ساري ما ورجي تقرسي زي بقى لسه وجان دي كمان جرا يوم على كرا كرا جرا ميل ما كده إنه والله كرا كيف كنا كل فنو تجين سنتو أما أفكار سامبورا جدا يا هاي قاعد جيبي جبتوا هنا أكسيميتي أنا أكسيم كوينات سين ترجع إيه خلاص دبلوكة
Wait, مشروع تادي بيتي. هاي أمتك يا كبجماعة في جارتنا باي. ما جاني I love you. I love you too. Abada tukichamali. Wallahi kamera ngami. Tukichat abada. Koi hadu bodu no kubutin. Dubat. Tabata jara sirba hindi da. Kamera dubat Shahrukh Khan di raaj raga. Ya Shahrukh Khan te jara kamera dubati. Inna hundi ke sunu bayi sinjana bayi sin kamal. Tranquila dulu. Sebenarnya dapat di sama, Wama. Sinjara tarak disini. Isin jalan nanti. Hai. Nah, mana tu ke kau ibsain dapat dah please. Nah, isin jalan dah isin. Sedih sebentar ya. Sebenarnya dapat dia mah. Sinjara tarak disini. Nah, bayi isin jalan dah wallahi azim. Ani lain ibsan lain bayi isin jalan na hedu takka isin kabajna kabaja gudda takko isin kamna. Wanta nujajjabe istani fille still wamun dafu achuman youtube ke wara subscribe nufgotan like nufgotan hundi ke sana ugara bigalatoma nagyam tura amma youtube sini hojatu dimna kafi sinu gafatan commenti jala wan nuf barristan commenti ke san isinif debisna akam yo fagati borum ega posti sinif gona heddu galatoma nagyam tura Nadi. Tahu tranquille saya. Aji tok pun jalan, mana kisah. Aku ada yang gada sampahnya. Perang dia kena yang gada sampahnya. Garu perang kiba esra tu jata aram, makida nandan dini. Kamu gerannya tempat yang gada. Betul. Sambo dah mandi lera terjadi jalan ni. Ani gua bi hedun arani wait ami. Rabbi. Because بقى أنا رفعت والله العظيم. أبشر. تعرف كيف تركون الجرو. Sosobi. يا إن شاء الله وياكم مصر كبرت شو يا فانك أبو سير عن فتي سير عن بجس ما لقى رسول كبرت شو نندو. أسمعنا قافي سنو قاف التاني فيتشو. Afalera. Debi ke saat sedih, sini YouTube resini hiana. Bodoh. Bor sini di sana insyaallah. Acara tega gafi ke sini debi. Isini hojjechuu deemna amma still akkuma fagaatu boruu gadhisnu boruu gadhisna achirran eegaa wanta barbaada